السلام عليكم، صباحكم مبروك، صباح الخير، صباح التيسير، صباح الرزق الكثير، صباح التفاؤل. اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب رسول الله. صباح الطبيعة زوينة ومشيشاتي الغزيولين اللي كيلعبوا حدايا. وكي درتو كي صبحتو بخير هانيين. قبل ما نمشي للكوزينة نتوجه للكوزينه، تفكرت واحد الذكرى زوينة مع اليوم وين ندير الدراري الشوفلور الابيض. انا غنوريه لكم في الكوزينة. ملي بغيت نديرو انا نتفكر واحد القصة اش طرا راجل اختي. راجل اختي كان خدام في واحد الشركة، وكانوا صحابو دوك اللي مجوجين كيجيو كل نهار يجيب واحد مويكله معاه ويقول لي صاحبي نتقاسم، خذ دوق ما تذوق ما تذوق. هو ينوض واحد السيد اقترح عليهم واحد الاقتراح، قال لي واجي نقول لكم حنا كل واحد كيجيب غداة، دوقني ندوقك، علاش هاد التعب كله؟ هو مالنا ما نديرو من الصيمانه للصيمانه، حنا دابا 8 ندوزو الصيمانه كلها، هي كل نهار يجيب واحد. نهار ما نكونوش خدامين راه هذيك الساعة نبداو ثاني بالاخر اللي اتفقوا على هاد القضية. مشات هاد القضية معاهم، ايوا هي هذيك. بداو بالاول جابتهم مولات الخير، قال لهم ولكن هما شرطوا على بعضياتهم، قال لهم نقسم الله ناكلو، ماشي انت غتجيب دجاجه محمرة ولا اخر يجيب فروج ولا اخر يجيب كيلو اللحم وداكشي، لا لا قسم الله ناكلو نمشيو على قدنا. ايوا داكشي اللي اتفقوا. مشى النهار الاول، النهار الثاني، النهار الثالث، دازت السيمانة كلها هي كلها كيجيب القياس. هذا طواجن، اختي مختصة في الطواجن، عرفتي الروعة ديال الطواجن كتحط من يديها. المهم ما عليناش، داز ديك السيمانة، السيمانة الاخرى واذا بهم يتفاجؤون براجل اختي جايب طاجين عامر مقبب حتى الفوق. ما يقول لي الله السي فلان حشومه عليك اخويا، راك ضيعتي راسك اخويا، هادشي من الحومه تبارك الله، وهادشي من الخير كاع كحطوا لنا، ومشوي هادشي ومحمر ومقاد داكشي. هو شاف الطاجين ما فراسو ما يعاود، ما قال لمرتو لا ديري لي ولا ما ديري لياش. وقال لهم صاحبي بصحتكم وبراحتكم، الواحد هو اللي ياكل رزقو، الواحد هو اللي ياكل رزقو. هزو الخبز بداو هما يلقاو على الشوفلور، على الشوفلور. عرفتي واحد الراس مشى عند مرتو قال اش درتي ليا، حشمتيني قدام صحابي، ديري عشني تيفات اللحم. ولكن ملي كالوه شحال شكروه. وانا تفكرت اليوم هو اللي غندير لكم اليوم، وتبعوا معايا. انا غادي للكوزينه نوريكم الطريقة ديالو كيف دارت لي هي. راه عندها واحد الطريقة، عندها واحد الطريقة رائعة رائعة. كما عاودت لكم القصة ديال الشوفلور، ياك هي اش كانت كدير فيه ملي كتجيب الشوفلوره، ياك ماشي كتسلقها بالماء بارد وصافي، بالماء سخون زعما طايب وتسلقها في الماء غليان، لا. اش كانت كدير؟ كانت كتخف الماء اللي غليان كدير فيه هانتوما التحميره والملحه والخرقوم وشوية الزعفران العادي. علاش؟ باش هو ملي يتسلق بعدا هو كيشد اللون. هذه تزيدوها لكم فائدة باش ما يجيش بيض ويبان بانه شوفلور. داكشي علاش دهمصهم وجاهم بحال اللحم. يلا انا غنقطع الشوفلور ونبدا معكم كي تدير. الصلاة على النبي. ملي كيتسلق عندي شتي تياخذ داك اللوين، كنخلي ديك المريقه ديالو هي اللي كنزيدها على بيضة، نص معلقه ديال التحميره، ربع معلقه ديال السكينجبير، ربع معلقه ديال البزار، نص معلقه ديال الخرقوم، البابه ديال الحامض مرقد، 3 معالق قزبر ومعدنوس، معلقه ديال الزعتره. كنزيد بعد حتى اليازير كتزيدو حتى هي، ونزيدو حتى انا لحقاش ولات معتمدة عندي. معلقه ديال المطشه ديال الحكي صغيرة، 3 دروس ديال الثومه محكوكين، معلقه صغيرة ديال الكمون، شوية ديال الملح، 3 معالق ديال الطحين، ونص حامضه معصره. تتجي حتى الشوزه بعد النوبات، ومعلقة العسل. الساعة انا ما زدتهمش صافي. وملي كيديروا كنخلط هاد التخليطه كلها بديك المية باش كيجي حميمر اللون، باش ما يجيوش بيضين صافي. كنوجد القلايه وبسم الله على بركة الله. طبعا النبي شفتوا الخلطة كي كتجي لويين قهوي باش يجيونا قهويين صافي. انا جبدتهم حيدتهم من الماء، وداك الماء كما قلت لكم راه شاط ليا كنديرها فيه لبابه الخبز الحامض داكشي. هاد الطريقة هي كندير انا طريف صغير باش نشوف الزيت والسخنات، باش كي سخنات الزيت باش سخنات صافي. كنهز المورسويات دابا بلا وكنبدا نحط صافي. بعد لا كنحيدهم من واخا هزه باليد اليسريه شفتوا، كنبدا نحط الزيوت ونكمل معاكم ونتلاقاو في الوصفة الاخرى. السلام عليكم مرة اخرى. ربي اللي شاف هذا الخير واش ما يقولش كله هو لحم. ايوا قالوا لي واش هادشي السي فلان حشومه عليك اخويا كاع هاد الخير كله. قال لي خصك اخوتي، والواحد هو اللي ياكل رزقه. وراه الشوفلور عاد مشى عند المدام قال لها الله يا بنتي الله اش درتي لينا، انا صحابنيش هادشي كله لحم وداكشي ولا دي منه. وراه درت لهم معانا المرقه، ولكن المرقه هي بمطيشه ديال الحكومة الاخرى والبصيله والحامض المرقد والحامض الاخر. عطاتهم التمريقه، هي هذيك جات واعرة والثومه. هما انا راه درت وليداتي الحمات.